ضعيه في حذائك. قسما برب الكعبة سيرجع لك حبيبك راكعا مذلولا كالكلب، يقبل رجليك ويديك لكي تسامحيه حتى لو كنت أنت غلطانة في حقه. من أقوى الأعمال الروحانية لجلب الحبيب، الزوج، الخطيب أو الطليق، بسرعة البرق. اكسري عناده وتكبره بهذه الفائدة الروحانية، واجعليه يحبك بجنون حتى لو كان خائن وعينه طويلة. بهذا العمل ستربطينه عن الخيانة والفساد، وسيكره كل بنات حواء غيرك أنت. سيهيج عليك هيجانا قويا، وما راح يشبع منك وما راح يقنع. جربيها الآن وطبقي العمل كما يجب بدون زيادة ولا نقصان. قسما برب الكعبة سنصدمين من قوتها الرهيبة. جربيها الآن. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعاتي الغاليات، بارك الله فيكم جميعا. أتمنى يا ربي هذا الفيديو اللي يكون بصحة جيدة. أود أن أشكركم على كلامكم الطيب في حق وصفاتي وفي حق أعمالي. والله العلي العظيم أفرح كثيرا عندما تجربون الأعمال ويجيبوا معاكم نتيجة، وإلا أي وحدة اشتغلت لها بيدية وجاب ربي التيسير، هذا من فضل الله سبحانه وتعالى. هو القادر على كل شيء، هو الذي يقول كن فيكون، فنحن فقط سبب والكمال على الله سبحانه وتعالى. أي وحدة بتم بالأعمال الروحانية القوية، جلب الحبيب، رد المطلقة، فك جميع أنواع السحر، أترك لكم دائما في صندوق الوصف في أول تعليق الجيميل للتواصل. فالطريقة الوحيدة للتواصل معي عبر الجيميل، وحذري من حسابات التيك توك، فأنا لا أملك أي حساب على التيك توك، فلا لدي فقط هذه القناة على اليوتيوب. والناس اللي مهتمين بخيط الكابالا، هذا خيط الكابالا اليهودي اللي فيه 7 عقدات، هو خيط القبول وخيط النصر اللي راح يغير حياتك، اللي راح يجيب لك المال ويجيب لك الرزق ويجيب لك التيسير، واينما حطيتي رجليك تلقاي التيسير. تتواصل معايا في الجيميل. توفرت مرة أخرى كمية قليلة جدا. فحبيباتي لكي لا أطيل عليكم، بالنسبة للعمل الروحاني تبع اليوم، عمل سهل بسيط. يعني طاعة عمياء للحبيب أو الزوج اللي شايف نفسه عليكي واللي راسه قاصح. بهذه الوصفة راح يرجع لك راكع وراح يسمع كلامك وما يشوف غيرك. فحبيبتي الغالية، بالنسبة لشروط العمل، النية، السرية التامة، الهدوء. اعملي العمل في مكان يكون هادئ بالنسبة لليوم أي يوم، لكن بالنسبة للوقت اعملي العمل في الليل، يعني قبل النوم اعملي العمل في الليل. بالنسبة للمكونات حبايبي، أسهل منها ما في. راح تحتاجين حبيبتي الغالية ورقة بيضاء، ورقة بيضاء على هذا الشكل، وراح تحتاجين قلم حبيبتي يفضل يكون قلم أحمر، لأن اللون الأحمر هو لون النار، لون الحب ولون الجلب ولون التهييج. انا راح اكتب لكم بالقلم الاسود لانه في الكاميرا القلم الاحمر مش بيبين مليح، راح اكتب لكم بالقلم الاسود، فهمتوا علي يا حبابي؟ وراح تحتاجين شوية ملح. بالنسبة للملح هو يعني يطرد الطاقة السلبية ويفك جميع الأسحار اللي بينك والعكوسات اللي بينك وبين داك الشخص، فهمتي علي؟ فراح تحتاجين ورقة بيضاء، قلم يفضل يكون قلم أحمر، وشوية ملح، شوية ملح فقط. فنقول بسم الله توكلنا على الله. بالنسبة للناس اللي ما ينجحوش معهم الأعمال، قبل بداية العمل حاولي تأخذي عطر عندك في المنزل، تعطري المكان جيدا. وأنت تعطرين المكان بعطر، تقولين 7 مرات عطرت لكم مجلسكم يا أيها الأكرمين الطيبين لكي تقضوا للغرض وتنجحوا العمل وتثبتوه، آمين آمين. عطرت لكم مجلسكم يا أيها الأكرمين الطيبين لكي تقضوا للغرض وتنجحوا العمل وتثبتوه، آمين آمين. فنأخذ الورقة بيضاء على هذا الشكل، بسم الله توكلنا على الله. اهم شيء احبابي في الله النيه والسريه التامه، لا تخبري اي احد انك راح تعملي هذا العمل الروحاني. فالحاجه عندما تكون مستوره رب العالمين ييسر فيها سبحان الله. فدائما الحاجه يجب ان تكون مستوره عشان الله سبحانه وتعالى ييسر فيها. بسم الله توكلنا على الله. هذه الورقه البيضاء، نكتب مثلث على هذا الشكل، ميم لام شين واو. نرسم عين على هذا الشكل، ثم خط هكذا، ميم هكذا، ميم، خطان، حرف الشين وخطان على هذا الشكل. تكتبين هنا جلب
محبة طاعة. جلب محبة طاعة. وأسفل من هذا الطلسم تكتبين حبيبتي، تكتبين بحق روحانيات هذا الطلسم، بحق روحانية هذا الطلسم العظيم، حرقت قلبك، حرقت قلبك يا أيها اللعين، يا أيها اللعين، وجعلتك تندم ندم شديد، وجعلتك تندم ندم شديد. سلطت عليك خدام الشر ليحرقوا قلبك بمحبتي، ليحرقوا قلبك بمحبتي، ويجعلوا بالك مشغول بالتفكير بي، مشغول بالتفكير بي يا فلان ابن فلانة، يا فلان ابن فلانة. أنا اسم حبيبك زوجك أو طليقك هو اسم أمه. إذا ما عرفتيش اسم الأم دائما يكتب ابن حواء. أنا فلانة اسمك أنت واسم أمك، أنا فلانة بنت فلان. وضعتك تحت أقدامي لكي تعاني، ومن اليوم وصاعدا، من اليوم وصاعدا تسمع كلامي، تسمع كلامي. الوحى، العجل، الساعة. بحق روحانية هذا الطلسم العظيم حرقت قلبك يا أيها اللعين، وجعلتك تندم ندم شديد. سلطت عليك خدام الشر ليحرقوا قلبك بمحبتي، ويجعلوا بالك مشغول بالتفكير بي يا فلان ابن فلانة، أنا فلانة بنت فلانة. وضعتك تحت أقدامي لكي تعاني، ومن اليوم فصاعدا تسمع كلامي. الوحى، العجل، الساعة. تكتبين هذا الكلام في هذه الورقة البيضاء، يفضل تكتبيه بقلم أحمر، وتضعين شوية ملح، شوية ملح الطعام في هذه الورقة، ثم تقومين بلف هذه الورقة. العمل يعمل بالليل. ثم تضعين هذه الورقة في حذائك، في حذائك، تضعيها داخل حذائك ليلة كاملة، ليلة كاملة. وفي الصباح عندما تستيقظين راح تلبسي حذائك، راح تلبسي حذائك في الصباح، وراح تتمشي به داخل البيت، تتمشي به يعني شوية داخل البيت. بعد ذلك راح تشيلي هذه الورقة من الحذاء وتحرقيها في النار، وهي تنحرق وقلب حبيبك ينحرق بشرارة العشق والغيرة. جربيه حبيبتي الغالية، والله العلي العظيم ستصدمين من قوتها الرهيبة في الجلب السريع والمحبة النارية والطاعة العمياء. واللي عندها حبيبها زوجها أو خطيبها أو طليقها متكبر وعنيد متمرد عليها، لا يسمع كلامها، بهذه الوصفة راح يصير كالخاتم في إصبع يدك ويسمع كلامك. جربيه الآن وردي علي. وبالنسبة للناس اللي مهتمين بالأعمال الروحانية يترك لكم دائما في صندوق الوصف في أول تعليق الجيميل للتواصل، فجربوا العمل وردوا علي. سهل بسيط لكن مفعوله قوي وأبدي.